السلام عليكم. ضمن عروض بيم الوطنية يوم الجمعة 8 ماي 2026 مع اقتراب عيد الأضحى المبارك، غادي تكون هاد الثلاجة إن شاء الله بحول الله la marque ألاسكا. استهلاك الطاقي ديالها 300 كيلو وات في السنة هواء. بالنسبة للتروات فيها 332 لتر، في المجمد 78 وفي الثلاجة 254، دايرة 4000 درهم. بالنسبة للضجيج فيها 40، والعلو فيها متر وسبعين، وبالنسبة للوزن فيها 70 كيلو، كتبقى ب4000 درهم. كاين هاد ال congélateur افقي la marque هوم ماكس، داير 1500 درهم، الاستهلاك السنوي ديالو 179 كيلو وات، فيه 100 لتر. بالنسبة للعلو 84 سنتيم، وبالنسبة للعرض 57 سنتيم. كاينه هاد البوطه كتحط هكا فوق ال potager، la marque دوتشمان، دايرة 399 يعني 8000 ريال، فيه 4 الفرنوات. وكاين هاد الخلاط الكهربائي فيه 1000 واط، 700 مليلتر، داير 219. وكاين هاد ال hachoir فيه les double bols ديال الزاج وديال ال inox وب les accessoires ديالو، داير 199 درهم، 4000 ريال. كاين هاد الفورنو ديال الضوء داير 99 درهم. وكاين هاد الطحانه ديال الحبوب دايرة 349 درهم، فيها 1200 واط، 150 غرام اللي كطحن. كاينه هاد بانيني دايرة 349 يعني 7000 ريال، ممكن نستعملوها كشوايه. وكاينه هاد ال plaquette دايرة 279، فيها 5 ديال les vitesses يعني الزيادة او النقصان. وكاينه هاد الشوايه ديال الضو ومعها الشوايه وسط القطبان دايرة 199 درهم، 4000. وكاين هاد المجمر ديال الفاخر ديال الحديد داير ب129 درهم يعني 2600، كيبقى ثمن معقول، يعني يقدر يكون رخيص يقدر يكون غالي في جوية اخرى. كاين هاد المجموعة ديال السكاكين 3 مع المبرد ديالها 39 درهم. وكاين هاد الموس الحرفي 34 درهم. وكاين المقده 44 درهم. وكاين هاد المجموعة ديال الماس عاديين 4 ب12 درهم. كاين هاد المنفاخ ديال كنسوطو به هكا الفاخر ب27 درهم. وكاين هاد شعالة العوافي يعني المشعل ديال 12 درهم. وكاينه هاد البرمة، هاد البرمات ديال ال inox، 229 درهم، فيها ستايدرو، la marque شيف يعني حتى اليدين ديال ال inox. وكاينين هاد جوج مقالي، الكبيرة 28 سنتيم دايرة 150 درهم، والصغيرة 20 دايرة 100 درهم. كاين هاد الحامل ديال المناشف داير 15 درهم. وكاين هاد الصفايه دايرة 17 درهم. وكاين هاد البراد inox دوتشمان يعني كيهز ايترونس داير 100 درهم. كاين هاد المجموعة ديال الكسارن ابتداء من 12 سنتيم حتى ل 20 سنتيم 279 درهم. كاين هاد المقلاة غرانيت ديال الكريب 70 درهم. وكاين هاد ال plat اللي كان ممكن نستعملوه هكا في الفران 149 درهم يعني 3000 ريال. كاين هاد المجموعة ديال الطاسات اللي فيها 50 بياسه، وتيقول لك 100 يعني بالغلاق ديالهم 50 بياسه، فيها اشكال مختلفة، طويل يعني مربع، هذه المهم احجام مختلفة، 99 درهم. وكاينه هاد الماكينة اليدوية كنطحنوا بها كتومه ربيع بصله دايرة 19 درهم يعني 20 درهم. كاين هاد الطاسه ديال سميتو ديال ال congélateur دايرة 15 درهم. وكاينه هاد البواطه دايرة 13 درهم، كتبقى عملية بالنسبة لل congélateur. وكاين العربة ديال التسوق دايرة 199 درهم، يعني 4000 ريال، فيها عزل الحرارة. وكاين هاد السطل، يعني ممكن نطوه كيف ما بغينا، 24 درهم. وكاين هاد ديال الاطفال ديال الفواكه 14 درهم فاصلة، يعني 15 درهم. وكاين هاد القنينه دايرة 25 درهم. بالنسبة لهاد السطل يعني ممكن نطويوه، يعني كي مطاط. وكاين هاد المجموعة ديال القراعي، وكاينين هاد القراعي الصغيرة 6 دراهم والكبيرة 8 ديال الدراهم فاصلة. وكاين هاد الوعاء ديال الزاج داير 21 درهم، وكاين الطاجين ديال الزاج داير 9 دراهم، وكاينين الزليف دايرين 19 درهم. البنات ناخذ بعين الاعتبار ديك الفاصلة. وكاينين هاد المول ديال بالنسبة للفران، كانت المشرطين دايرين 69 درهم، وكاينين ال simple دايرين 49 درهم، يعني ثمن معقول بصراحة. مجرباهم يعني كيصدقوا بصراحة زوينين، وحتى الثمن اللي دايرين فيه معقول. وكاين هاد الزياته وفيها 3 ديال العلب، يعني هكا سكر، سنيده، قهوة، المهم متعدد الاستعمالات، دايرين 79 درهم. وكاين هاد المجموعة ديال القراعي ديال العطريه 6، وفيها جوج قراعي في الجوانب، يعني فين نديرو الزيت البلدية او الزيت الرومية، يعني بالشكل ديالها زوين وانيق، دايرة 119 درهم، يعني 2400، زوينة. وكاينه هاد القرعة ديال الزاج بالست الكيسان ديالها دايرة 99 درهم. وكاين هاد القرعة على شكل vase الصغيرة دايرة 8 دراهم، والكبيرة دايرة 20 درهم. صراحة الشكل ديالها انيق. وكاين هاد المجموعة ديال الكيسان 3 المزوقين دايرين 29 درهم، يعني 30 درهم. وكاين هاد المجموعة اخرى ديال الكيسان 3 عندهم القبضة ديالهم دايرين ب20 درهم، يعني بالقبضه ديالهم. وكاين هاد les tasses داير 5 دراهم، يعني 10 سنتيم. وبالنسبة لهاد الطبسيل ديال البيتزا داير 29 درهم. وكاينين هادوك الزليف على شكل مائل الصغيرة دايرة 69 درهم. عفوا، بالنسبة للطبسيل الشكل ديالو مربع ديال فيه 32 سنتيم ديال 29 درهم. كاين هاد المجموعة ديال الطباصل 4 الفوقانيين الصغار دايرين 69 درهم، وبالنسبة للكبار دايرين 89 درهم، يعني 4 في الصغار 69 درهم و4 في الكبار 89 درهم. وكاين هاد المجموعة باش كنغطيو الصينية، كاين بشكل مربع، يعني فيه باش كنديرو الصينية وباش كنهزو البراد. كاين شكل جوج شكال، كاين المربع وكاين شكل دائري داير 39 درهم. وكاين هاد الغطاء ديال الطبلة حتى هو الشكل ديالو من ال cuir داير 149 درهم، يعني 3000 ريال. كيبقى الشكل ديالو انيق بصراحة. حتى هاد ديال الصينية حتى هو كيجي يعني متناسق. وكاين هاد المجموعة ديال، كاين هاد جوج طابليات ديال la cuisine، كاينه في الصغيرة وكبيره deux pièces فيها ب29 درهم. وكاين هاد المبخره رطيحوا فيها ولات 34 درهم. وكاين هاد الغطاء البلاستيكي ديال الطبلة داير 29 درهم. يعني 600 ريال. فيه 4 لوينات تقريبا. وكاين هاد المجموعة ديال الفيطات صغار ديال الكوزينة 5 ب24 درهم. وكاين هاد جوج سربيتات ديال القطن جوج ب29 درهم. وكاينين هاد ال tapis ديال الكوزينة، كاين فيها الكبيرة وكاين فيها الصغيرة، دايرة 109 دراهم. كان هذا هو فيديو اليوم. الى عجبكم ما تنساوش اللايك والاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى فيديو قادم بحول الله، مع السلامة.